احنا اتفقنا في نوع من البيض متلون بصبغة حمراء بيسموه بيبي، او في بعض الجزر الاخرى بيسموه اتلوج ملأت، اتلوج ملأت او بيبي، ويعني البيض المملح. وهذا بسبب انهم يضعون البيض 18 يوم في ماء مركز الملح، ملح عالي جدا بيحطوا فيه البيض ده لمدة 18 يوم. فالملح من خلال جدار البيضة بيمص المية اللي بره، بيطلع، فالبيض جوه بيبقى ناشف ومركز شوية. 18 يوم بيحطوه في الملح وبعدين بيغلوه في المية فيبقى البيض من جوه مملح. وقد تذوقته وله مذاق شديد الملوح، ولكنني في هذه الجزيرة لم أعثر على البلوت الذي حدثوني عليه. قالوا لي الراجل بيجي المغرب اللي بيبيع بلوت بينوي، يومها ما جاش، ما عرفتش اقابله في الجزيرة دي، بعدها هقابله في جزر تانية. المهم انا هنا اتعرفت على البيض الاحمر اللي بيلبغوه بصبغة حمراء اسمه بيبي، وهو البيض المملح او بيسموه في بعض الجزر اتلوج ملأت. وده البيض بيحطوه 18 يوم في مية مملحة جدا جدا فيمص المية وبعدها يغلوه، ده بيسموه البيض المملح. بينما أنا أتنقل في الجزيرة من مكان إلى مكان، وصلت إلى قرية صغيرة اسمها ساجاي. ماشي كده فلقيت قرية اسمها إيه؟ قالوا لي ساجاي. وقد وجدت هناك هرج ومرج والناس يتزاحمون في الشوارع، فسألتهم عن سبب هذه الجمهرة، فقالوا إن اليوم ستقام مباريات السابونج. اي واحد فلبيني تقول له سابونج عارف يعني ايه سابونج. دي خد بالك هم عندهم لغات كتيرة. سابونج في عندهم لغة اسمها لغة التجالو، لغة التجالو بيسموه الموضوع ده سابونج. سابونج اللي هو ايه؟ مصارعة الدجاج، حرب زي مصارعة التيران في اسبانيا، هنا بقى مصارعة الدجاج بيسموها ايه؟ سابونج. انا شفتها فين؟ شفتها في قرية ساجاي. ساجاي دي قرية صغيرة في جزيرة كوميجن. ماشي، يبقى احنا في جزيرة كوميجن. انا كنت مع جن وجوزها وبعدين بلف في الجزيرة، بلف في القرى، فلقيت قرية ساجاي، فلقيت الناس متلمم ايه، قالوا لي ده النهاردة سابونج. ماشي، خلونا نشوف السابونج ده. قالوا لي احنا هنا بنتكلم لغة التجالو، لغة التجالو بنسموها سابونج، وهي تعني مباريات مصارعة الدجاج. فرصة، قررت ألا تفوتني هذه الفرصة لمشاهدة مصارعة الدجاج وفهم أسرار هذه الرياضة الغريبة. خد بالك دي زي الرياضة الوطنية في الفلبين، السابونج أو مصارعة. خد بالك أنا مصمم الاسم مصارعة الدجاج وليست مصارعة الديوك زي ما الناس فاهمة. اللي بيصارع هنا مش الديوك بس، الدجاج، يعني ممكن دجاجة وممكن ديك، مفيش مشكلة، مش شرط ان بس الديوك بس اللي بتصارع. هنا اسمها مصارعة الدجاج. عندي كمية افلام كبيرة اوي صورتها لمصارعة الدجاج دي، وقاعدة واللعبة وقواعدها ايه واصولها ايه وتكسب ازاي وتعمل ازاي، لها اسرار كبيرة جدا. ذهبت مع الذاهبين الى الاستاد الرياضي المخصص لذلك، ووجدته بالفعل مبنى كبير مستدير الشكل، في النص مستدير وحوله مدرجات يجلس عليها المتفرجون. هو في النص مدور وحواليه مدرجات لفة لفة عالية كده يجلس عليها المتفرجون والمراهنون. في المنتصف منصة مرتفعة مثل منصة رياضة الملاكمة. حاولت أن أتزاحم وسط الجماهير حتى أجد مكان في الصفوف الأولى. بالطبع كنت الأجنبي أو الغريب الوحيد، مما جعل عمدة القرية الذي كان أيضا يشاهد المباريات يلوح بيده ليحييني من منصته الخاصة. العمدة لي قاعدة خاصة كده، طبعا أنا الأجنبي الوحيد فشاور لي الراجل كده كان بيحييني. بدأت مباريات السابونج، وازداد الصياح والهياج وتصارعت الديوك والدجاج،
ولما لم أكن أفهم أصول وقوانين اللعبة فقد سألت جاري الذي يجلس بجواري فشرح لي كل شيء عن قوانين وأسرار هذه اللعبة الغريبة. أبديت مهارة كبيرة في التكهن بمعرفة الدجاجة التي ستكسب المصارعة. كنت أنا شاطر في الموضوع ده، أقول له الفرخة دي اللي هتكسب، فعلا كانت تكسب في أغلب الحالات نسبة كبيرة عالية، والفرخة دي مش عارف، وهو كان بقى يشرح لي. وأبديت مهارة في التكهن بمعرفة الدجاجة التي ستكسب المصارعة، وعرفت منه أن لعبة صراع الدجاج هي اللعبة الشعبية في الفلبين، وتحظى بجماهيرية كبيرة، حتى إنهم يقيمون ألعاب دولية كل عام في العاصمة مانيلا، ويشترك فيها دجاج من عدة دول مختلفة. لها أولمبيات مصارعة الدجاج بتتعمل في مانيلا. وإن الدجاج الذي يشترك في المصارعة يمر بعمليات تدريب خاصة، ومثل هذه الدجاجة تصل قيمة الواحدة منها إلى مئات الدولارات. الدجاجة اللي شاطرة في الصراع ده بتوصل لكم 100 دولار ثمن الفرخة الواحدة. وكان الرجل الذي يجلس بجواري يمتلك مزرعة لدجاج المصارعة، وقد قال إن مزرعته بها 300 دجاجة، وهذا يعني إنه صاحب ثروة كبيرة. وقد شرح لي إن الدجاجة تبلغ قمة لياقتها البدنية عندما يكون عمرها 2 تقريبا، وإن هذا يتوقف على نوع الدجاجة وفصيلتها، وإن المصارعة ليست قاصرة على الديوك المذكرة كما يعتقد الكثيرون، بل تشترك فيها أيضا الدجاجة المؤنثة، وعلى نفس المستوى من المهارة واللياقة. ولذلك لا يصح أن نقول عن هذه الرياضة مصارعة الديوك، بل إنها مصارعة الدجاج. مثل هذا النوع من الدجاج المصارع يتم تدريبه منذ الطفولة على يد مدربين محترفين، ويتم تغذيته بتغذية خاصة، وحقنه بالأدوية والهرمونات التي تعطيه الشجاعة والقوة. والمراهنون يراهنون بمبالغ كبيرة على الدجاجة التي ستكسب المصارعة. ولكي يمكنهم التكهن بأي الدجاجتين ستكسب المعركة، يحتاج ذلك إلى خبرة ومعلومات كافية عن الدجاج. فمثلا من أي مزرعة تأتي هذه الدجاجة، وما هو حسبها ونسبها، ومن هو مدربها، وما وزنها، وما عمرها، وما نوعها، وما لونها. إن موضوع مصارعة الدجاج قد صار علما وعالما مستقلا بذاته، حتى إن هناك مصانع أدوية وأغذية أقيمت خصيصا لإنتاج مستلزمات الدجاج المصارع. وكنت أرى في حلبة المصارعة اللافتات الدعائية للشركات المنتجة لأعلاف وأدوية الدجاج. وعندما حكى لي الجالس بجواري في صفوف المتفرجين إنه يجب أن أرى المصارعات الدولية التي تقام مرة كل عام في العاصمة الفلبينية مانيلا، قال لي كل سنة الألعاب الأولمبية بتاعت مصارعة الدجاج بتبقى في مانيلا، لازم تشوفها ضروري، حيث يكون الدجاج مدرب على أعلى مستوى. وإن لم يمكنني المشاهدة الواقعية لتلك المباريات، فيمكنني شراء فيلم تسجيلي من محلات بيع مستلزمات الدجاج المصارع. قال لي لو ما قدرتش تشوف الأولمبيات، المحلات اللي بتبيع أكل الدجاج قل له أنا عايز أشتري الأفلام بتاعة الأولمبيات اللي فاتت، فهيبيعها لك على DVD أو على CD، تقدر تشتريها من محلات بيع مستلزمات الدجاج المصارع. وبالفعل
كنت مذهولا عندما ذهبت ذات مرة. أنا عندي الأفلام دي، عندي حوالي 2 أو 3 ساعات مصارعات دجاج فقط، ولكنها برضو عملية دموية جدا. وفوجئت انها محلات كبيرة جدا، محلات مستلزمات الدجاج، محلات كبيرة وموظفين وعمال ليس لهم تخصص سوى دجاج المصارعة. انها عملية تجارية مربحة، بالاضافة الى حجم النقود المستخدم في الرهان على الدجاج يفوق كل التوقعات. بيراهنوا بفلوس كتيرة جدا على الدجاج. المنظر العام للمصارعة يكون مثل مباريات كرة القدم، حيث يهلل المتفرجون في المدرجات، ولكن مع الفارق إن صراع الدجاج يكون عملية دموية يجب ألا يراها الأطفال، لأن الدجاجة تكون مزودة بسكين حاد مربوطة في ساقها. فرخة بيجيبوا على رجل الفرخة من ورا ويربطوا هنا سكينة مدبدبة، وهي بتنط تغرز السكينة دي في الفرخة التانية. الدجاجة تكون مزودة بسكين حادة مربوطة في ساقها، وعندما تقفز الدجاجة إلى أعلى تغرس سكينتها في الدجاجة المنافسة التي لا تستسلم برغم إصابتها، وتقفز على الأخرى، فيتناثر الريش والدماء في كل أرجاء حلبة المصارعة. إنها رياضة دموية، وتذكرني بمصارعة السيران التي أثارت اشمئزازي عندما رأيتها في أسبانيا. عند حلول المساء انتهت المباريات والمراهنات على مصارعة الدجاج في قرية ساجاي، وقد كسب من كسب وخسر من خسر، ومنهم من عاد فخورا بدجاجته الرابحة، ومنهم من عاد يحمل جثة دجاجته الخاسرة ليجعل منها وجبة دسمة يأكلها في طعام العشاء. يوجد على مسافة كيلومترات قليلة من كوخ جين جبل جميل اسمه إليهان. جبل شكله رائع، جبل إليهان قريب من الكوخ بتاع جين. كل يوم أبص الجبل وقلت لازم أطلع هذا الجبل. في صورة لي وأنا على قمة هذا الجبل وهو مكسو بالغابات، ووجدت هذا الجبل فرصة للترويح عن النفس، فحملت عصاي في يدي وذهبت للاستمتاع بقضاء عدة أيام في غابات هذا الجبل. وأنا أحب أن أقف على قمم الجبال وأستمتع برؤية الأفق الغير محدود من حولي، وأستشعر الهواء البارد يلفح وجهي ويجفف عرقي على قمة الجبل. إنه شعور جميل ويستحق مشقة صعود الجبل برغم الغابات الكثيفة. وسألتني جن: هل تريد أن يرافقك أحد إلى هناك؟ فقلت لها: أنا أفضل أن أذهب وحدي، ولكن لا تخافي ولا تقلقي من أجلي، فإن الحشائش الغير نافعة يصعب إبادتها. ده مثل ألماني يقول لك الحشائش المضرة ما بتموتش بسهولة. فأقول لها يعني أنا حشيشة من الحشائش مش نافعة، فما تخافيش عليا، مش بسهولة، مش هيحصل لي حاجة. فإن الحشائش الغير نافعة يصعب إبادتها. فردت ضاحكة وقالت: ولكنك لست من الحشائش الغير النافعة، بل أنت من الحشائش النافعة. فشكرتها على مجاملتها، ووصلت طريقي في اتجاه الجبل مارا بقرية بوتاي
عشان أطلع الجبل في قرية صغيرة بمر على اسمها قرية بوتاي. ربما في يوم من الأيام حد فيكم يروح جزيرة كومجين ويروح قرية اسمها بوتاي فيتذكر أحمد الشهاوي، أو يصعد إلى جبل إليهان فيقول أحمد الشهاوي جه هنا قبلي وصعد هذا الجبل في يوم من الأيام. ولذلك بأسجل الأشياء بأسمائها. وجايز حد يروح لقرية ساجاي ويشوف مصارعة الدجاج ويتذكرني بالخير إن شاء الله. ووصلت طريقي في اتجاه الجبل مارا بقرية بوتاي، وهناك قابلني رجل عجوز فسألني: إلى أين أنت ذاهب؟ فأشرت بأصبع السبابة إلى السماء في اتجاه قمة الجبل. شاورت له على الجبل، قلت له: أنا طالع على الجبل ده. فأشرت بأصبع السبابة إلى السماء في اتجاه قمة الجبل قائلا: إلى هناك، إلى القمة. فقال: وهل معك أحد؟ فهززت راسي وبيقول لي: في حد رايح وياك؟ قلت له: آه. قال لي: مين؟ اللي فوق، ربنا معي. فأشرت بالإجاب وأشرت بأصبع السبابة إلى السماء مرة أخرى قائلا: هو معي، وأعني الله معي. وحيث إن الفلبينيين أناس متدينون فقد أعجبه ردي، وقال معقبا: إنه يكفي، إن الله هو نعم الرفيق. وصلت سيري متعكزا على عصاي وخطوة تتلوها خطوة، وبدأت قطرات العرق تتكور كحبات اللؤلؤ على جبيني، ثم بدأ العرق الغزير ينضح من كل جسدي بسبب الصعود المتواصل. ولذلك كنت أقوم أحيانا بعمل استراحة قصيرة لا تتعدى عدة دقائق فقط حتى لا أشعر بالتعب. لو طولت الاستراحة هتعب، فكنت بعمل استراحة شوية دقايق بس وكمل تاني. ولأنني قررت المبيت هذه الليلة على قمة الجبل حتى أستطيع الاستمتاع بمنظر بزوغ النهار من أعلى الجبل في صباح الغد. وصلت قمة الجبل متعبا ومرهقا، وكنت أريد أن أشعل النار في بعض الأخشاب كعادتي، ولكن الظلام قد عم المكان، وخشيت أن أقع من على الجبل في حالة إذا قمت بجمع الأخشاب، لأن الدنيا كانت ضلمة. والسبب الثاني إن الظلام كان له رهبة ووحشة لم أحب أن أفسدها بضوء النيران. نعم، أنا أحب في الليل ظلمته كما أحب في النهار ضوءه. جعلت من الأرض سريري ومن الأعشاب الطويلة وسادتي، واستلقيت على ظهري محدقا إلى تلك النجوم التي تزين السماء، وأنا على ارتفاع 1500 متر من سطح البحر. وكان الهدوء جميلا يريح النفس، وهبت نسمة هواء عليلة اهتزت لها الأشجار، وعلى صوت حفيف أوراق الأشجار نمت ليلة هادئة. وتعليل هذا النوم الهادئ يعود إلى سببين: أولهما التعب والمشقة من المشي والعرق، كما قال الشاعر: وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. والمقصود بكلمة النصب بفتح الصاد هو التعب والإعياء والمشقة، ومثل قوله تعالى: ولربك فانصب. فبعد التعب والمشقة يكون النوم عميقا هادئا، وخصوصا النوم في الهواء الطلق. والسبب الثاني هو هذا الهدوء، هو عدم الخوف، وإنني بالفعل أستأمن الله على نفسي. فعندما استلقيت على ظهري بين الأعشاب كنت أعرف
بأنه من الممكن أن يكون هناك ثعبان مختبئ بين الحشائش. نعم، كنت أعرف أنه قد يكون هناك ثعبان مختبئ بين الحشائش، ولكني لا أترك عقلي يفكر في هذه الأشياء، وبدلا من ذلك فإنني أخاطب الله قبل النوم وأقول له إنني أسلمك نفسي في أرض ليس بها بشر غيري وليس لي معين غيرك، فأغمرني برحمتك وراعني بعين رعايتك، وإن كان أجلي قد حان ميعاده فإنني أستودعك أولادي، فترفق بهم خيرا، فأنت خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. نعم، كنت قبل ما أنام بقول أدعية مختلفة ما معناها أو ما محتواها مثل هذا المحتوى: ربي إني أسلمت إليك نفسي. فكنت أقول إنني أسلمتك نفسي في أرض ليس بها بشر غيري وليس لي معين غيرك، فأغمرني برحمتك وراعني بعين رعايتك، وإن كان أجلي قد حان ميعاده فإنني أستودعك أولادي، فترفق بهم خيرا، فأنت خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. وبعد تسليم أمري إلى الله كنت أشعر بطمأنينة وراحة، وكنت أثق أنني أنام وأنا في رعاية من لا ينام. الشمس هنا تشرق في حوالي 5:30 صباحا، وأنا أستيقظ بطريقة طبيعية مع شروق الشمس. الاستيقاظ من النوم في هذا الوقت المبكر يفرحني جدا، لأنه يدل على أنني بدأت أنسجم مع الطبيعة التي حولي، فأنام مع العصافير وأستيقظ أيضا معها، وأشعر أن أنا بقيت في داخل المنظومة، أشعر أنني اندمجت في منظومة الطبيعة. أما أنام مع من ينام حولي وأستيقظ مع من يستيقظ حولي، أنام مع الطيور والحيوانات وأستيقظ أيضا معها في الصباح المبكر. إنه التوازن الطبيعي للحياة، ذلك التوازن الذي نفتقده في حياة المدينة، حيث إن الليل صار مضيئا وبعضنا ينام حتى منتصف النهار. ومن كان حاله على هذا الحال فليعلم إن هناك خلل في ساعته الداخلية، ويجب عليه أن يحاول ضبط توقيت هذه الساعة. إذا لقيت نفسك بتنام للظهر وتصحى طول الليل والدنيا ملخبطة، تعرف إن الساعة الداخلية اللي جواك دلوقتي مش مظبوطة، لازم تحاول تظبطها. بعضنا ينام حتى منتصف النهار، ومن كان حاله على هذا الحال فليعلم إن هناك خلل في ساعته الداخلية، ويجب عليه أن يحاول ضبط توقيت هذه الساعة مرة أخرى أو إصلاحها إذا تطلب الأمر. وعلاج ذلك سهل وبسيط، وهو بعيد، سهل وبسيط، وهو الابتعاد عن المنزل
إذا حاولت تظبط الساعة الداخلية بتاعتك موضوع سهل جدا، تبتعد عن شوية أشياء. علاج ذلك سهل وبسيط، وهو الابتعاد عن المنزل والسيارة والساعة والتليفون والتلفزيون، والخروج إلى الطبيعة ولو عدة أيام. لعل الطبيعة والنوم في الخلاء يصلح ما أفسد الظهر. وهذا هو تمام ما أفعله في رحلاتي. وجدت أنني أحتاج إلى أكثر من شهرين كل عام حتى يمكنني أن أسترد جانب من تلك الإنسانية المفقودة، وربما أستطيع في خلال هذه الفترة أن أصلح بعض ما أفسده الدهر. بعد الاستيقاظ مع شروق الشمس ومع العصافير قررت أن أفعل مثل العصافير، فهي تغرد وتسبح بسم الله ثم تسعى في طلب الرزق، وكذلك أنا فعلت مثلها، فقلت سبحان الله الذي خلق كل هذا، اللهم هيئ لي من أمري رشدا، واجعل لي أمري يسرا، وفي وجهي بشرى، وفي عقلي فكرة، وفي قلبي شكرا، وعلى لساني ذكرى. ثم هببت واقفا متوكل على الله أسعى على رزقي وقوت يومي مثلي تماما مثل العصافير، فربما أجد فاكهة على شجرة أو ثعبان على صخرة أو حتى أوراق وردة، فهناك أنواع عديدة من الورود يمكن تناول أوراقها، وخصوصا في وجبة الفطار. وإن ضاقت بي السبل أكلت أوراق بعض النباتات تشبه أوراق مثل نبات الخس ونبات البرسيم، وإن لم أجد هذا ولا ذاك أكلت الجزء الأعلى من شجرة الموز. نعم، الجزء العالي من شجرة الموز لما تشيل حواليه الورق تلاقي جواها جزء كده جميل بيتاكل، قلب شجرة الموز. أكلت الجزء الأعلى من شجرة الموز، وبالفعل كان أغلب أشجار الموز هنا ليس بها موز، وبعضها يحمل نوع من الموز تأكله القرود، ولكن طعمه ليس جيدا. فكنت أشعر بعد تناول هذا النوع من الموز بجفاف في الحلق، ولذا فإنني كنت أفضل عنه تناول شجرة الموز نفسها. فعندما كنت أقطع الجزء العلوي من شجرة الموز وأنزع القشرتين الخارجتين ثم أشوي الجزء الداخلي على النار حتى يصير طريا فيمكنني تناوله برغم الألياف السيلولوزية التي فيه، وهي وجبة ليست دسمة ولكن بها الكثير من السعرات الحرارية، وبرغم عدم وجود ملح وفلفل لكنها كافية لتهدئة وإسكات المعدة الجائعة. وأن ضاقت بي كل السبل اضطر لتسلق الأشجار بحثا عن بيضة طائر أجدها أحيانا في أعشاش الطيور. وبرغم أن البيض وجبة مميزة جدا ولكنني أتجنبها بقدر الإمكان خوفا من تأنيب الضمير، لأنني بذلك أحرم ذلك الطائر من أطفاله الصغار. وكما إني لا أحب أن يأخذ أحد أطفالي فلا يجب أن أفعل ذلك إلا في حالة الاضطرار الحقيقي. وحتى عندما أجد عشا به بيض فإنني أخذ بيضة أو بيضتين وأترك الباقي. وحيث أن الثعابين تحب البيض كثيرا فأحيانا تجد ثعبان على مقربة من العش
أو داخل العش نفسه. والبيض في الغابة يمكن تناوله نيئا، حيث لا توجد هنا أواني لسلق أو قلي البيض، وكذلك لا يمكن وضع البيض مباشرة في النار لأنها تنكسر بسبب الحرارة المباشرة. ولكنني كنت أدفن البيض في التراب. لو حطيت البيضة مباشرة في النار هتنفجر. طب أنا عايز أكل بيض مشوي أو مسلوق أو أي حاجة، فعشان البيضة ما تنفجرش فكنت أفحر في التراب وأحط البيضة وأغطيها بالتراب وأعمل فوقيها النار، فالنار توصل هادية لحد البيضة فتطلع تستوي بدون ما تنكسر. البيض في الغابة يمكن تناوله نيئا، حيث لا توجد هنا أواني لسلق أو قلي البيض، وكذلك لا يمكن وضع البيضة مباشرة في النار لأنها تنكسر بسبب الحرارة المباشرة. ولكنني كنت أدفن البيضة في التراب الذي تحت النار حتى تصلها الحرارة الغير مباشرة، وبهذه الطريقة كنت أحصل على وجبة جيدة من البيض. وأنا شخصيا أفضل عن ذلك الفواكه البرية، وعندما يحالفني الحظ أجد شجرة أناناس برية وهي تحمل في منتصفها ثمرة واحدة فقط. شجرة الأناناس بتحمل ثمرة واحدة فقط في النص. دي معلومة يمكن أغلب الناس ما يعرفوهاش. شجرة الأناناس تحمل ثمرة واحدة فقط. وعندما يحالفني الحظ أجد شجرة أناناس برية وهي تحمل في منتصفها ثمرة واحدة، وتكون صغيرة عن الأناناس الذي نعرفه، عشان هي برية في الطبيعة فبيبقى حجمها صغير لكن طعمها بيبقى رائع. وهي تحمل في منتصفها وهي تكون صغيرة عن الأناناس الذي نعرفه. وإن لم أجد شيئا يصلح للطعام فأقول لنفسي صوموا تصحوا، وصبرا جميلا، فإن بعد الضيق فرجا، وإن بعد العسر يسرا. المهم أن أسعى في طلب الرزق وأواصل الحركة. الحركة مطلوبة وواجبة. إن الحركة هي سر من أكبر أسرار الحياة. الحركة سر من أكبر أسرار الحياة. المصريين بيقولوا إيه؟ الحركة بركة. هذا حقيقة. الحركة هي سر من أكبر أسرار الحياة، فطالما أنا أتحرك فأنا ما أزال وسط معمعة الحياة. وإما إذا ركنت وتمددت إلى الوسائد والأرائك والمراتب فهذه هي بداية التلف والمرض. فالماء المتحرك هو ماء جيد، وإذا توقف الماء عن الحركة عطن وفسد. وكما يقول المصريون الحركة بركة، سواء كانت هذه الحركة في شوارع القاهرة المزدحمة أم كانت هذه الحركة في جزر الفلبين المترامية في المحيط الهادي. بينما أنا أجلس على قمة جبل إليهان في جزيرة كوميجين في الفلبين، لوحدي على قمة الجبل مع نفسي أبص المناظر حواليا وأنا فوق خالص، شيء إحساس رائع. بينما أنا أجلس على قمة جبل إليهان أستمتع بالوحدة والخلوة وراحة البال، أخذت أفكر في كيفية إدخال الفرح والسرور على قلوب هؤلاء الفقراء الفلبينيين الذين أحيانا لا يجدون قليلا من الأرز ليطبخونه.
وخصوصا إن أعياد الميلاد المجيدة على الأبواب. الفلبين هي الدولة الوحيدة المسيحية في دول جنوب شرق آسيا، وعندهم المسيحية شيء جميل جدا من التسامح والرضا في النفس. أفكر في كيفية إدخال الفرح والسرور على قلوب هؤلاء الفقراء الفلبينيين الذين أحيانا لا يجدون قليلا من الأرز ليطبخونه، وخصوصا أن أعياد الميلاد المجيدة على الأبواب. ولهذا السبب لم أبقى غير أيام قليلة فقط في الغابة ثم عدت إليهم. وقد قامت جين وبمبم، الست اسمها جين والست التانية اسمها بمبم، قاموا بمساعدتي في شراء لحم الدجاج والأرز والقهوة والسكر وتوزيعهم في عبوات على سكان الشارع، متمنيين لهم أعياد سعيدة. كل ما بنخبط اتفضلوا، كل سنة وانتم طيبين في مناسبة أعياد الميلاد المجيد. نعم، هذا ما فعلته في جزر الفلبين. قامت جين وبمبم بمساعدتي في شراء لحم الدجاج والأرز والقهوة والسكر، عملناهم كرتونة، وتوزيعهم في عبوات على سكان الشارع متمنيين لهم أعياد سعيدة. وعندما طرقنا باب كوخ زوجة الموسيقي لنعطيها نصيبها، الراجل الفنان اللي كان بيعزف على الجيتار، احنا بنخبط عشان نديها نصيبها، لنعطيها نصيبها من الأرز والسكر، انحدرت دمعة من عينيها وقالت إنها لم يكن لديها ما تطبخه لطعام العشاء. قالت انتوا جايين في الوقت المناسب، زي ما تكونوا حاسين بيا، النهارده ما كانش عندي حاجة أطبخها في العشاء. إنها لم يكن لديها ما تطبخه لطعام العشاء. فنظرت إلى جين نظرة مستفسرة، بقول لها إيه الموضوع ده؟ فردت جين قائلة هذا صحيح، هنا الكثيرون لا يستطيعون شراء كيلو من الأرز. ثم وجهت جين كلامها للسيدة العجوز قائلة إن طعام العشاء اليوم سوف نتناوله جميعا سويا في وسط الشارع، ويمكنك مساعدة بمبم في تجهيز الطبيخ، في تجهيز الطعام. وظهرت ابتسامة هادئة على وجه المرأة، قالت لها الحاجات دي ما تطبخهاش، احتفظي بيها، النهاردة العشاء احنا هنطبخ سوا كلنا في الشارع، انا وبمبم، وجهزي نفسك عشان تساعدينا في طبخ الطعام. قالت موجهة كلامها للسيدة العجوز قائلة إن طعام العشاء اليوم سوف نتناوله جميعا سويا في وسط الشارع، ويمكنك مساعدة بمبم في تجهيز الطعام. وظهرت ابتسامة هادئة على وجه المرأة المكسو بالتجاعيد، وكانت عيونها ما زالت مبللة بالدموع. ثم وجهت نظرة شكر نحوي، فاقشعر جسدي من تأثير الموقف، وأحسست في هذه اللحظة إن وجودي على الأرض له قيمة ومعنى. حسيت إن وجودي على الأرض له قيمة، الحمد لله. بعد أن غادرنا كوخ السيدة العجوز سألت جين قائلا وكيف يعيش هؤلاء الناس وليس عندهم بعضا من الأرز؟ فقالت جين نحن نساعد بعضنا بعضا، ومن عنده يعطي من ليس عنده، وعندما أطهي بعضا من الأرز أعطي طبق من الأرز وقليل من الجناموس لجارتي،
والآخرون أيضا يفعلون مثل ذلك.